عندك كام سنة؟ 20. طيب انت لو كنت اتولدت من 10 سنين كان هيبقى عندك كام سنة؟ يا رب ما يقوليش 10. من 10 سنين 20 دقيقة بس افكر عشان انا مش عارف بصراحة. انا دلوقتي عندي 20. انت عندك دلوقتي 20 واتولدت من 10 سنين هيبقى عندك كام سنة؟ اتولدت من 10 سنين. ما هو كده 10 برضو. ازاي؟ انت معاك 20 سنة، انت ال 20 سنة معاك اهو وانت اتولدت من 10 سنين يبقى هيبقى عندك كام سنة؟ 20 معايا واتولدت من 10 سنين. انت لو اتولدت من 10 سنين هيبقى عندك كام؟ عندي 20 برضو تقريبا يعني. 20 ازاي؟ قولي ازاي طيب؟ يمكن تقنعني وتطلع صح. يبقى 10 سنين. انا ده الحل الاخير بصراحة. عشان ازاي 10 سنين؟ 10 وفعلا كسر كام شهر كده. ايوه اشمعنى يعني جت ازاي ال 10 سنين؟ ما عشان هو 2013 وانت معاك ال 20.